نصلي بينا كده كلنا على النبي بقى. وتعالى نعمل شوية ملوخية ناشفة بقى في حلة على النار كده. هنضيف شوية زيت بقى وعليها كده معلقة كبيرة من التوم المدوق بقى. نصلي بينا على النبي بقى، والنبي اشتركوا في القناة وشجعوني بقى. وهننزل عليهم برشة صغيرة كده من الكزبرة الناشفة بقى. الله على الريحة بقى لما تحمري الكزبرة مع التوم. واوعي تحمري التوم قوي بقى عشان ما يمرركيش طعم الأكلة بتاعتك بقى. يا دوب التوم هيصفر كده والكزبرة الناشفة تتحمص معاه بقى، وريحتها تطلع عليكي كده تبقى حلوة زي العسل كده بقى. هنجيب حبيتين من الطماطم هنضربهم في شفشق الخلاط، وهننزل بيهم على التومة وشوية الكزبرة اللي اتحمصهم بقى. ايوه، اصل الملوخية الناشفة بتبقى حلوة قوي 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 لما تضيفي كده بقى ايه حبيتين طماطم معاها بقى. وهنضيف كمان نطرة سكر ابيض بقى عشان تخليلك طعم وريق الاكل بتاعك زي السكر. هنديلهم تقليبه حلوه كده بقى ونسيبهم يتسبكوا على النار بقى. بس انا ضفت معلقه صلصه في الفاصل ونسيت اصورها لكم بقى. وبعد كده اتسبكت معانا بقى. نصلي بينا على النبي بقى وشجعوني بقى بالله عليكم واشتركوا في قناتي بقى. بعد ما الطماطم بتاعتنا اتسبكت وبقت بالشكل دون، هننزل عليها بالشوربه السخنه بتاعتنا بقى. الله عليها بقى، دي شوربه فرخه بلدي معموله بمزاج ورايق بقى. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. واول ما تغلي معايا كده الشوربه، ايوه بقى، هننزل عليها بالملوخيه الناشفه بقى. شايفه المنظر، شايفه الجمال، ريحتها في منتهى الجمال من دلوقتي بقى. اوعي تنسي تعملي لايك للفيديو بقى. ما ننزل بالملوخيه الناشفه كده. بس انا بقيت خبره في الملوخيه الناشفه بالطريقه دي. انا بنزل كده بالنظر، مش هقولك معيار معين بقى. هندي لها تقليبه كده مع بعض كويس جدا. وبعرف لو لقيتها خفيفه هزود لها شويه ملوخيه كمان بقى، ولو لقيتها تقيله هنزود لها شويه شوربه سخنه كمان بقى. بس خلي بالك الملوخيه ما تبقاش ولا تقيله قوي ولا خفيفه بقى، لان هي لما بتبرد بتتقل معاكي بقى. هنخليها بين البنين بقى. صلتوا بينا على النبي بقى. هندي لها تقليبه كده حلوه بقى. وخلي بالك احفظي الملوخيه الناشفه في كيس ابيض بتاع التلاجة وحطيها في قلب التلاجة، لان هي بتدود والله العظيم بقى. هنضيف شويه شطه صغيرين بقى عشان احنا بنحبها حرقه كده بقى. وهنضيف كمان شويه ملح ابيض بقى عشان نظبط طعم الملح بتاع الملوخيه بقى. صلتوا بينا على النبي بقى. هندي لها تقليبه حلوه قوي قوي كده عشان خاطر ما تبقاش مكلكعه معاكي بقى. ولما تخلصي الملوخيه اوعي تغطيها بقى عشان خاطر ما تسودش معاكي. هنقلبها كويس عشان ما يبقاش مكلكعه معاكي. واوعي تنسي تحفظي الملوخيه الناشفه في باب التلاجة في كيس ابيض بقى، عشان زي ما قلت لك بتدود وما بتبقاش كويسه بقى. اتمنى منك تعرفي لي بنفسك في التعليقات بقى. انا دودو من المنصوره بقى، وبحبها جدا جدا بقى. واشتركوا في قناتي وخدي جوله بسيطه في قناتي المتواضعه بقى، وان شاء الله تستفيدي معايا في كل حاجه بقى. والسلام عليكم بقى.